تخيل أن جسمك يرسل لك إنذاراً أخيراً قبل كارثة صحية خطيرة. هل ستتجاهله؟ كل عام يواجه 240 ألف شخص في أمريكا نوبات نقص تروية عابرة TIA، وهي إشارات تحذيرية صامتة قد تبدو عابرة، ولكنها قد تكون بداية النهاية. لكن لا تنخدع، فهذه النوبات ليست بلا ضرر. في الواقع، واحد من كل 5 أشخاص يعاني من TIA سيصاب بجلطة دماغية كبيرة في غضون 90 يوماً، والمسنون معرضون للخطر بشكل خاص. فكر في TIA على أنها تحذير عاجل من جسمك، إشارة حمراء تنبه إلى مشكلة خطيرة قادمة. التعرف على العلامات مبكراً واتخاذ الإجراءات المناسبة أمر بالغ الأهمية. هل تعلم أن إدراكك السريع للأعراض يمكنه فعلياً إنقاذ حياة؟ المشكلة أن هذه الأعراض العابرة يسهل تجاهلها أو تشخيصها بشكل خاطئ، ولهذا من الضروري أن تكون على دراية، خاصة إذا كنت أنت أو أحد أحبائك من كبار السن. دعونا نكتشف كيف يمكن لهذه العلامات التحذيرية أن تساعد في الوقاية من جلطة دماغية قد تغير مجرى الحياة، وما الذي يجب فعله حيالها. ما هي الجلطة الصغيرة أو نوبة نقص التروية العابرة TIA؟ الجلطة الصغيرة التي تعرف طبياً بنوبة نقص التروية العابرة TIA هي انقطاع مؤقت لتدفق الدم إلى الدماغ، تشبه تحذيراً صغير النطاق. يحدث انسداد مؤقت يقطع تدفق الدم. تحدث نوبة نقص التروية العابرة TIA عندما يتوقف تدفق الأكسجين إلى الدماغ بشكل مؤقت، ولكن عادة ما تختفي تأثيراتها خلال دقائق إلى ساعات دون أن تترك أضراراً دائمة. بخلاف السكتة الدماغية الكاملة التي يمكن أن تسبب إعاقات دائمة أو حتى تكون مميتة، تعد TIA بمثابة راية حمراء تحذر من احتمال حدوث جلطة كبرى في المستقبل. الفارق الأساسي هنا هو أنه بينما تسبب السكتة الدماغية أضراراً طويلة الأمد للدماغ، لا تفعل TIA ذلك، على الأقل ليس فوراً. ومع ذلك فإن تجاهلها ليس خياراً. تشير الدراسات إلى أن هذه النوبات شائعة بين كبار السن، حيث يصاب حوالي 15% من الأشخاص فوق سن 65 بها. لذا الانتباه لهذه العلامات قد يكون الفرق بين حياة طبيعية وكارثة صحية كبرى. تعرضك لهذه النوبات في مرحلة ما من حياتك أمر وارد، لذا فإن التعرف عليها كإشارة تحذيرية وطلب الرعاية الطبية على الفور يمكن أن يكون الخطوة الحاسمة في الوقاية من جلطة دماغية شديدة قد تغير حياتك. لماذا يعتبر التعرف على النوبات الصغيرة أمراً بالغ الأهمية؟ إن التعرف على نوبة نقص التروية العابرة TIA أمر في غاية الأهمية، لأنها غالباً ما تكون مقدمة لجلطة دماغية كبرى. تكشف الدراسات أن حوالي 1 من كل 3 أشخاص يعانون من TIA سيصابون بجلطة دماغية كاملة، ويحدث ما يقرب من نصف هذه الحالات خلال اليومين الأولين بعد النوبة. لذلك لا يمكنك تحمل تجاهل هذه العلامات. تجاهل الأعراض ليس خياراً، إنها طريقة جسمك في إصدار إنذار تحذيري. إذا تم تجاهلها فقد تكون العواقب مدمرة، حيث يمكن أن تؤدي الجلطة الدماغية الكبرى إلى أضرار عصبية شديدة، إعاقات دائمة مثل الشلل أو فقدان القدرة على الكلام، بل وقد تؤدي إلى الوفاة. ولكن إليك الخبر السار: اكتشاف نوبة نقص التروية العابرة TIA مبكراً يمنح الأطباء الفرصة للتدخل. يمكن أن تساعد الأدوية وتغييرات نمط الحياة أو الإجراءات الطبية في تقليل خطر الإصابة بجلطة دماغية أكبر بشكل كبير. التعرف على العلامات والتصرف بسرعة ليس فقط أمراً مهماً، بل قد يكون هو المفتاح للوقاية من الأضرار طويلة الأمد.
المضاعفات والحفاظ على جودة حياتك. 8 علامات تحذيرية للنوبات الصغيرة لدى كبار السن. أولاً، الضعف المفاجئ أو التنميل. أول علامة تحذيرية على نوبة نقص التروية العابرة TIA هي الضعف المفاجئ أو التنميل، وغالباً ما يكون في جانب واحد من الجسم. قد يؤثر ذلك على الوجه أو الذراع أو الساق، ورغم أنه قد يبدو طفيفاً أو عابراً، إلا أنه يعد من أكثر المؤشرات شيوعاً على وجود مشكلة. قد تلاحظ تدلي الفم، أو ذراعاً ثقيلة يصعب رفعها، أو شعوراً بوخز في الساق. هذه العلامات ليست مجرد أعراض بسيطة، بل هي إشارات قوية تدل على ضرورة التصرف سريعاً. تستمر الأعراض عادة لبضع دقائق إلى ساعة، ولكن حتى إذا اختفت بسرعة فلا يجب تجاهلها. فلماذا يحدث هذا؟ الموضوع يتعلق بتدفق الدم. تحدث النوبة الصغيرة عندما يصبح أحد الأوعية الدموية مسدوداً أو ضيقاً بشكل مؤقت، مما يقلل من إمدادات الأكسجين إلى منطقة معينة في الدماغ. إذا كانت المنطقة المتأثرة تتحكم في الوظائف الحركية أو الإحساس في جانب واحد من جسمك، فستشعر بالضعف المفاجئ أو التنميل. الخبر الجيد هو أن هذا مؤقت، لأن تدفق الدم يتم استعادته قبل حدوث أضرار دائمة تحدث. ومع ذلك، فهي بمثابة إشارة تحذيرية من الدماغ بأن جلطة دماغية أكبر قد تكون في الطريق. التعرف على هذه العلامة والتحرك بناء عليها قد يكون له فرق كبير في الوقاية من المضاعفات الشديدة طويلة الأمد. ثانياً، تغيرات مؤقتة في الرؤية. علامة تحذيرية أخرى للنوبات الصغيرة لدى كبار السن هي تغيرات مفاجئة في الرؤية. قد تشمل ذلك ضبابية الرؤية، الرؤية المزدوجة، أو حتى العمى المؤقت في عين واحدة أو كلتا العينين. على الرغم من أن هذه الحلقات غالباً ما تكون قصيرة، إلا أنها مؤشر خطير على أن شيئاً ما يعوق تدفق الدم إلى دماغك. تحدث هذه التغيرات في المناطق المسؤولة عن الرؤية. إحدى الحالات المرتبطة بالنوبات الصغيرة تسمى أماوروسيس فوجاكس، وهي فقدان مؤقت للرؤية عادة في عين واحدة. يحدث ذلك بسبب نقص تدفق الدم إلى الشبكية، ويعمل كتحذير من أن جلطة دماغية كبيرة قد تكون وشيكة. الأشخاص الذين يعانون من هذه الحالة قد يصفونها بأنها ستار أو ظل يسقط على رؤيتهم، وقد تستمر لبضع ثوان أو دقائق قبل أن تختفي. من المهم أن نفهم أن هذه التغيرات في الرؤية ليست عشوائية، بل تحدث بسبب النوبة الصغيرة. تعطل نقص تدفق الدم، الأكسجين والمغذيات إلى الأجزاء الرئيسية من الدماغ والعينين. إذا لاحظت أنت أو أحد أحبائك تغيرات مفاجئة في الرؤية مثل هذه، فلا تهملها على أنها تعب أو إجهاد. إنها طريقة جسمك في تنبيهك إلى مشكلة خطيرة. يجب طلب الرعاية الطبية فوراً، لأن معالجة المشكلة مبكراً قد تمنع حدوث جلطة دماغية مهددة للحياة أو تسبب إعاقات. 3. صعوبة في التحدث أو التلعثم في الكلام. صعوبة التحدث أو التلعثم في الكلام هو علامة تحذيرية أخرى هامة للنوبة الصغيرة أو TIA، وهي واحدة من العلامات التي لا ينبغي تجاهلها. غالباً ما يفاجئ الناس، وقد يظهر ذلك على شكل صعوبة في تشكيل الكلمات أو التحدث بوضوح، أو حتى فهم ما يقوله الآخرون. قد تشعر أن الكلمات على طرف لسانك، لكنها لا تخرج بشكل صحيح أو تخرج مشوشة. هذا غالباً ما يرتبط بحالة تسمى أفازيا، وهي عدم القدرة المؤقتة على معالجة أو التعبير عن اللغة بسبب انخفاض تدفق الدم إلى المناطق المسؤولة عن الكلام والفهم في الدماغ. عندما تحدث نوبة صغيرة حتى ولو لبضع دقائق، يمكن أن تعطل هذه المناطق، تجعل من الصعب عليك التواصل بوضوح. قد يلاحظ من حولك الكلام الملتوي أو غير الواضح، أو قد تجد صعوبة في متابعة ما يقولونه.
على الرغم من أن هذه الأعراض قد تستمر لفترة قصيرة، إلا أنها ليست شيئا يجب تجاهله كإجهاد أو توتر. النوبات العابرة هي علامات تحذيرية لجلطة دماغية أكبر، قد تؤدي إلى ضرر دائم في قدرتك على التحدث أو الفهم. إذا كنت أنت أو شخص تعرفه يعاني من صعوبة مفاجئة في الكلام مثل هذه، فلا تتردد في طلب الرعاية الطبية فوراً. قد يكون التحرك المبكر هو الفرق في الوقاية من جلطة دماغية أكثر خطورة. 4. الارتباك المفاجئ. الارتباك المفاجئ هو علامة تحذيرية على نوبة صغيرة يمكن أن يخطأ تفسيرها على أنها شيء أقل خطورة، مثل التعب أو التوتر أو حتى العلامات المبكرة للخرف. يمكن أن يظهر هذا على شكل صعوبة في التركيز أو الشعور بالتيه أو صعوبة في تذكر الأشياء البسيطة. قد تشعر بضباب ذهني، غير قادر على معالجة المعلومات، أو حتى مشوشا بشأن مكانك أو ما تفعله. يحدث هذا الخلل المعرفي لأن النوبة الصغيرة تعطل تدفق الدم إلى المناطق المسؤولة عن التفكير والذاكرة وحل المشكلات في الدماغ. وعلى الرغم من أن الأعراض عادة ما تستمر لبضع دقائق إلى ساعة، إلا أنها إشارة واضحة بأن هناك شيئا خاطئا. وللأسف يتم تجاهل هذا الارتباك في كثير من الأحيان لدى كبار السن باعتباره جزءا من الشيخوخة أو نسيانا عابرا، مما قد يؤخر تلقي الرعاية الطبية الحاسمة. إليك ما هو مهم أن نفهمه: بينما يتطور الخرف تدريجياً، فإن الارتباك المفاجئ الناجم عن TIA هو مفاجئ ومؤقت، وهو طريقة جسمك في مرسلاً تحذيراً عالياً بأن الدماغ لا يحصل على إمدادات الدم التي يحتاجها. تجاهل ذلك يزيد من خطر الإصابة بسكتة دماغية كاملة، والتي يمكن أن تسبب أضراراً دائمة في القدرات المعرفية. إذا كنت أنت أو أحد أحبائك يعاني من ارتباك مفاجئ، لا تتردد في طلب المساعدة الطبية فوراً لحماية صحة الدماغ ومنع المضاعفات طويلة الأمد. 5. الدوار أو فقدان التوازن. الدوار أو فقدان التوازن المفاجئ يمكن أن يكون علامة تحذيرية أخرى هامة للنوبة الصغيرة أو TIA. قد تشعر وكأن الغرفة تدور من حولك، أو تشعر بالترنح أو عدم الاستقرار على قدميك، أحيانا يؤدي إلى سقوط غير متوقع. بالنسبة للعديد من البالغين الأكبر سناً، قد يكون هذا العرض مربكاً، لأنه من السهل نسب الدوار إلى شيء مثل الجفاف أو انخفاض سكر الدم، أو حتى حالة في الأذن الداخلية مثل الدوخة. الدوار، في حين أن مشاكل الأذن الداخلية تؤثر على التوازن عن طريق تعطيل الإشارات من أذنك إلى دماغك، فإن الدوار الناتج عن TIA له سبب مختلف تماماً. في حالة النوبة الصغيرة، تكمن المشكلة في تدفق الدم. عندما يتوقف تدفق الدم إلى المناطق المسؤولة عن التنسيق في الدماغ، يتم تعطيل التوازن مؤقتاً، وقد تواجه مشكلات مفاجئة وغير مفسرة في التوازن أو الدوار. الفرق الرئيسي هو أن الدوار المرتبط بالنوبة العابرة يظهر غالباً فجأة، وقد يصاحبه أعراض تحذيرية أخرى مثل التنميل، تغييرات في الرؤية، أو صعوبة في التحدث. على الرغم من أن هذه الحلقات قد تختفي بسرعة، إلا أنها ليست بلا ضرر، فهي بمثابة إشارة حمراء حاسمة بأن دماغك لا يحصل على كمية كافية من الأكسجين. إذا كنت أنت أو أحد أحبائك يعاني من دوار مفاجئ أو مشاكل في التوازن، يجب طلب الرعاية الطبية فوراً، فقد يكون ذلك الوقاية من جلطة دماغية خطيرة في المستقبل. 6. الصداع الشديد. الصداع الشديد ليس من الأعراض الأكثر شيوعاً للنوبة الصغيرة أو TIA، ولكن يمكن أن يحدث في بعض الحالات، خاصة إذا كان هناك إجهاد وعائي أو تغيير مفاجئ في تدفق الدم داخل الدماغ. عادة ما يظهر هذا الصداع بسرعة، ويشعر بشكل مختلف عن صداع التوتر المعتاد أو الصداع النصفي.
وغالبا ما يوصف بأنه حاد، مكثف أو غير عادي. فلماذا يحدث هذا خلال TII؟ يمكن أن يتسبب انسداد مؤقت في وعاء دموي في حدوث تغييرات في الضغط أو التهيج في الأوعية الدموية في الدماغ، بينما النوبات العابرة عادة لا تسبب ضرراً دائماً. فإن الضغط على النظام الوعائي قد يؤدي إلى صداع مفاجئ وغير مفسر في بعض الأفراد. من المهم التعرف على الفرق. على عكس الصداع العادي، قد يصاحب الصداع المرتبط ب TIA أعراض تحذيرية أخرى مثل الدوار، تغييرات في الرؤية، التلعثم في الكلام أو التنميل. هذه الأعراض الإضافية هي مؤشرات رئيسية على أن الصداع قد يكون جزءاً من شيء أكثر خطورة. بالنسبة لكبار السن، فإن الصداع المفاجئ، الصداع الشديد، يجب ألا يتجاهل باعتباره مجرد صداع إذا كان مصحوباً بأي أعراض عصبية أخرى، فقد يكون إشارة إلى نوبة صغيرة أو حتى جلطة دماغية أكبر قيد التقدم. طلب الرعاية الطبية الفورية قد ينقذ حياتك أو يمنع المضاعفات طويلة الأمد. 7. فقدان الوعي المؤقت. فقدان الوعي المؤقت مثل الإغماء أو الشعور المفاجئ بالتعب الزائد يمكن أن يكون علامة تحذيرية على نوبة صغيرة أو TIA، بينما من السهل تجاهل هذه الحلقات باعتبارها نتيجة للجفاف أو انخفاض سكر الدم أو التعب. قد تشير إلى شيء أكثر خطورة: الانقطاع المؤقت لتدفق الدم إلى دماغك. عندما لا يحصل الدماغ على ما يكفي من الأكسجين والمواد المغذية حتى لفترة قصيرة، قد يجعلك تشعر بالدوار أو الضعف أو تفقد الوعي تماماً. يحدث هذا لأن الدماغ يعتمد على إمداد مستمر وثابت من الدم ليعمل بشكل صحيح. خلال النوبة العابرة، يؤدي الانسداد أو التضييق المؤقت في وعاء دموي إلى تعطيل هذا التدفق. حسب المنطقة المتأثرة في الدماغ، قد يؤدي ذلك إلى الإغماء أو النعاس الشديد. على الرغم من أن هذه الأعراض مؤقتة، إلا أنها إشارة حمراء على أن دماغك لا يحصل على الدورة الدموية التي يحتاجها. ما يثير القلق بشكل خاص هو أن العديد من الأشخاص يتجاهلون هذه الحوادث، لا سيما في كبار السن، باعتبارها مجرد نوبة عابرة أو شيئاً غير خطير. لكن تجاهلها قد يؤدي إلى جلطة دماغية كبيرة في المستقبل مع عواقب دائمة. إذا كنت أنت أو أحد أحبائك يعاني من فقدان مفاجئ للوعي أو نعاس غير عادي، لا تنتظر. اطلب الرعاية الطبية الفورية، قد ينقذ ذلك حياتك. 8. إحساس التنميل. إحساس التنميل، الذي يوصف غالباً بأنه شعور مثل الدبابيس والإبر، يمكن أن يكون أيضاً علامة تحذيرية على نوبة صغيرة أو TIA. يظهر هذا الإحساس عادة فجأة، ويؤثر غالباً على جانب واحد من الجسم مثل الذراع أو الساق أو حتى الوجه. بينما قد يبدو هذا العرض بسيطاً ويسهل تجاهله، إلا أنه لا يجب تجاهله، لأنه إشارة إلى أن شيئاً ما يعترض تدفق الدم إلى مناطق محددة في الدماغ. التحدي مع إحساس التنميل هو أنه يمكن أن يخطئ بسهولة في تفسيره. مشاكل أخرى أكثر شيوعاً مثل العصب المضغوط ومتلازمة النفق الرسغي أو حتى النوم في وضع غير مريح. ومع ذلك، عندما يكون السبب هو TIA، فإنه انقطاع مؤقت في تدفق الدم إلى الأعصاب التي تتحكم في الإحساس، وليس ضغطاً مادياً على الأعصاب نفسها. ما يميز التنميل المرتبط ب TIA هو بدايته المفاجئة، وحقيقة أنه يحدث عادة جنباً إلى جنب مع أعراض تحذيرية أخرى مثل الدوار، تغييرات في الرؤية، أو التلعثم في الكلام. إذا شعرت بتنميل مفاجئ وغير مفسر، خاصة على جانب واحد من جسمك، لا تتجاهله على أنه شيء غير ضار. قد يكون إشارة تحذيرية حاسمة لجلطة دماغية أكبر في الأفق. اطلب الرعاية الطبية على الفور.
التدخل المبكر يمكن أن يمنع مضاعفات خطيرة. عوامل الخطر للنوبات الصغيرة في كبار السن. النوبات الصغيرة أو ال TIA لا تحدث عشوائياً، غالباً ما تكون نتيجة لحالات صحية كامنة أو عوامل نمط حياة تزيد من المخاطر. من أبرز المساهمين في ذلك هو ارتفاع ضغط الدم، الذي يضع ضغطاً مفرطاً على الأوعية الدموية، مما يسبب الانسدادات أو التضييق، مما يزيد من احتمالية الانسداد. وبالمثل، يلعب السكري دوراً رئيسياً في ذلك من خلال تدمير الأوعية الدموية وتأثيره على تدفق الدم إلى الدماغ. عامل خطر رئيسي آخر هو الرجفان الأذيني AFib، وهو اضطراب في ضربات القلب يمكن أن يتسبب في تكون جلطات دموية وانتقالها إلى الدماغ. كما أن الحالات القلبية الأخرى تزيد من احتمال الإصابة ب TIA. خيارات نمط الحياة لها تأثير كبير أيضاً، فالتدخين على سبيل المثال يضر بالأوعية الدموية ويزيد من مخاطر التجلط، بينما يساهم السمنة ونمط الحياة الخامل في تدهور صحة القلب والأوعية الدموية. هذه العوامل مجتمعة تخلق عاصفة مثالية للنوبات الصغيرة، ويمكن أن تؤدي إلى جلطة دماغية كبيرة. عندما يتعلق الأمر ب TIA يكون الوقت حاسماً. التحرك خلال الساعة الذهبية يزيد بشكل كبير من فرصة منع الأضرار طويلة الأمد. استخدم طريقة فاست للتحقق من التغيرات في الوجه، الذراعين والكلام، ولاحظ الوقت الذي بدأت فيه الأعراض. تساعد الأدوات التشخيصية مثل الرنين المغناطيسي MRI، الأشعة المقطعية CT، أو الأشعة الصوتية المتقدمة Suited Ultrasounds الأطباء في تحديد الانسدادات أو الأوعية الدموية التالفة، مما يسمح بالعلاج في الوقت المناسب للحد من خطر السكتة الدماغية وإنقاذ الأرواح. خيارات العلاج والوقاية. استراتيجيات للنوبات الصغيرة. إذا كنت قد تعرضت لنوبة إقفارية عابرة أو كنت معرضاً لها، فإن التعامل مع المشكلة بسرعة أمر بالغ الأهمية لمنع حدوث جلطة دماغية أكبر. الخبر الجيد هو أن هناك علاجات فعالة واستراتيجيات للوقاية متاحة. تلعب الأدوية دوراً حاسماً، حيث يصف الأطباء عادة الأدوية المضادة للصفيحات مثل الأسبرين لمنع تجمع خلايا الدم وتشكيل الجلطات. بالنسبة للأفراد الذين يعانون من حالات مثل الرجفان الأذيني، قد يوصى باستخدام مضادات التخثر، والتي تعرف عادة مميعات الدم، للحد من تجلط الدم. لتقليل خطر تكون الجلطات في القلب وانتقالها إلى الدماغ، تعتبر التعديلات في نمط الحياة ذات أهمية متساوية. إن تبني نظام غذائي صحي للقلب غني بالفواكه والخضروات والحبوب الكاملة والدهون الصحية يمكن أن يخفض مستوى الكوليسترول ويحسن الصحة الوعائية بشكل عام. التمارين الرياضية المنتظمة، حتى الأنشطة الخفيفة مثل المشي أو اليوغا، تساعد في الحفاظ على وزن صحي وتقليل ضغط الدم وتحسين الدورة الدموية. كما أن الإقلاع عن التدخين وتقليل استهلاك الكحول هما خطوة رئيسية نحو تقليل خطر السكتة الدماغية. إدارة الحالات الصحية الأساسية مثل السكري وارتفاع ضغط الدم والكوليسترول المرتفع أمر بالغ الأهمية لتقليل خطر السكتة الدماغية وغيرها من المشكلات القلبية. ارتفاع ضغط الدم والكوليسترول المرتفع والسكري أمر بالغ الأهمية. تتطلب هذه الحالات مراقبة مستمرة والأدوية المقررة والعمل عن كثب مع مقدم الرعاية الصحية للحفاظ على السيطرة عليها. يمكن أن يقلل هذا بشكل كبير من فرص حدوث نوبة إقفارية عابرة TIA أو سكتة دماغية كبرى. الوقاية ليست مجرد تجنب المشاكل، بل هي أيضاً حماية لصحة الدماغ والقلب على المدى الطويل. كيف يمكن للعائلات دعم أحبائهم المسنين؟ دعم شخص مسن معرض لخطر الإصابة بسكتة دماغية مصغرة TIA أو في مرحلة التعافي منها يتطلب الوعي الكامل.
التشجيع والرعاية. تلعب العائلات دورا حيويا في ضمان بقاء أحبائهم في أمان وصحة. أولاً، من المهم التعرف على الأعراض عندما قد لا يكون الشخص المسن مدركاً تماماً لها. العديد من السكتات الدماغية غالباً ما تحتوي على علامات خفيفة مثل التحدث بلسان ثقيل، الارتباك المفاجئ، أو الخدر، والتي قد يتجاهلها كبار السن. معرفة هذه العلامات التحذيرية والتصرف بسرعة من قبل أحد أفراد الأسرة يمكن أن يحدث فارقاً كبيراً. لا تتردد في طلب المساعدة الطارئة إذا لاحظت أي شيء غير عادي. شجع على الفحوصات الروتينية مع الطبيب. مقدم الرعاية الصحية الخاص بهم يمكنه مراقبة ضغط الدم، الكوليسترول، وعوامل الخطر الأخرى. يمكنك أيضاً مساعدتهم على تبني عادات صحية مثل طهي وجبات مغذية معاً، أو مرافقتهم في المشي أو ممارسة تمارين خفيفة أخرى. يمكن لمشاركتك أن تجعل هذه التغييرات أقل إرهاقاً وأكثر متعة. وأخيراً، قدم الدعم العاطفي واللوجستي أثناء التعافي أو في مراحل الوقاية. كن هناك لمساعدتهم في التنقل إلى المواعيد الطبية، تذكيرهم بتناول الأدوية، وتقديم الطمأنينة خلال الأوقات التي قد يشعرون فيها بالقلق أو التوتر، مثل وقت مخيف. وجودك وصبرك وتفهمك لن يساعد فقط في تعافيهم الجسدي، بل سيمنحهم أيضاً الثقة والدافع لإعطاء الأولوية لصحتهم. السكتات الدماغية الصغيرة أو النوبات الإقفارية العابرة TIAs ليست بسيطة كما تبدو، فهي إشارات تحذيرية حاسمة لاحتمال وقوع سكتة دماغية كبيرة. وعلى الرغم من أن أعراضها قد تبدو قصيرة أو غير ضارة، إلا أنها طريقة جسمك لتنبيهك إلى وجود مشكلة طارئة تتطلب اهتماماً فورياً. التعرف على العلامات مبكراً، طلب الرعاية الطبية بسرعة، واتخاذ خطوات وقائية مثل إدارة عوامل الخطر يمكن أن يكون له تأثير كبير في تقليل خطر الإصابة بسكتة دماغية كبيرة. الحالات الصحية الأساسية وتبني نمط حياة صحي يمكن أن يحدثا فرقاً كبيرا. الخبر السار هو أن الوعي واتخاذ الإجراءات في الوقت المناسب يمكن أن ينقذ الأرواح. من خلال معرفة الأعراض وعوامل الخطر، يمكنك حماية نفسك أو أحد أحبائك من الآثار المدمرة لسكتة دماغية كاملة. تذكر أن كل خطوة تتخذها نحو الوقاية تجلب الأمل لحياة أكثر صحة وطولاً. معاً، يمكننا تحويل الوعي إلى أفعال وضمان نتائج أكثر إيجابية لأحبائنا. ابق مطلعاً وكن استباقياً.